الله فيك. بالله على سلامتك. الحمد لله على سلامتك يا عمي. يبارك فيك. الله يسلمك. حبونا يا عمي حبونا يا عمي. سمعتوا طالعين؟ طالعين الصبح من المدينة. الله يعطيك العافية. هاتوا خبز كمان، هاتوا خبز كمان. كيف الوضع؟ والله وضع مجاعة. ايش مالك يا؟ مجاعة. والله بدي اروح الزواج بناس كثير البلح. قديش لك مكلمة؟ خيرين يا جماعة، تبكي عشان خبز. إلها أكثر من شهرين ما أكلتش خبز. متخيلين لوين وصلنا؟ كل العالم اللي قاعد بيتفرج خبز. مش قادرين نودي للشمال خبز، والله حرام. ايش مالك؟ ليش بتصيح؟ قديش لكم ما اكلتوش خبز؟ لنا من شهر 11 من يوم الهد. يا الله. الله يخبركم، الله يكرمك، الله يكرمكم يا رب. الله يكرمكم، الله ينصركم. كيف زاكي؟ عجبك؟ كيف الاكل؟ زاكي؟ هاي والله بتاكل حاف وناس. كيف؟ ألف ألف والله. أمانة زاكي؟ والله ألف ألف والله حبايبي الله يرحمك. ايش اسمك انت؟ ايش بتصير بس تكبري؟ يا رب يا غزل احنا توكل على الله يا حاج يا رب. توكل على الله. شكرا يا عم. السلام عليكم. السلام عليكم. بالله على السلامة. هذه اشتقت للخبز؟ احنا والله يا نانا احنا اشتقنا تكونوا انتم بخير. ليش تصيحي؟ ها؟ ذاك خبز؟ خذ سيجبني كمان. حط معه خبزين. الحمد لله على سلامتكم. سلم ايديك انت تعال. اشرب خذ راحتك اشرب. تخيلين متطلبات الحياة منهم بالشهور ما بقى.